أول سؤال حابب أسأله لك، يعني إيه المولد أصلا يا مولانا؟ وابتدى منين؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم، وعلى آله وصحبه ومن صار على هديه إلى يوم الدين. أما بعد، في الحقيقة أن الموالد بالشكل الذي عرفناه لم نراها إلا في الدولة الفاطمية، ونشأت لأن بعض الساسة في هذه الفترة كانوا وجدوا أن هناك حبا شديدا لآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، ثم لأوليائه وأحبابه من العلماء والصالحين، فحبوا يتقربوا إلى الشعوب، فبدأوا بقى بمسألة الاحتفالات بالموالد والاحتفال بالمناسبات الدينية، على أساس أن هم يظهروا للشعب أنهم محبين للدين وأن هم محبين للشريعة الإسلامية، ويتوددون بهذه الاحتفالات والاحتفاءات سواء للأضرحة أو سواء للمناسبات الدينية بصفة عامة. ليه دلوقتي بقى في رقص وحاجات غريبة كده يا مولانا؟ خلينا في البداية نأصل للقضية. مسألة الاحتفال بالميلاد هي قضية اختلف فيها الفقهاء واختلف فيها العلماء، فهناك من أجازها على تحفظ وهناك من حرمها. ومن حرمها قال أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يحتفل بميلاده، والصحابة والتابعين إلى غير ذلك لم يحتفلوا بذلك. وبعضهم قالوا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحتفل عندما سئل عن يوم الاثنين فقال صيام يوم الاثنين، فقال ذاك يوم ولدت فيه. فبناء على ذلك قالوا انه هو يجوز، مع انه هو المسألة قياس مع الفارق. لابد بداية ان نفرق بين آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم وبين باقي الأولياء. احنا بنتكلم دلوقتي عن الأضرحة الأول. فآل بيت النبي صلى الله عليه وسلم كلهم ورد فيهم نص بنقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الصلاة، يعني الصلاة عليهم صلاة فرض في الصلاة على آل محمد صلى الله عليه وسلم. هناك أولياء أيضا لابد إلى قسمين. هناك أولياء ثبتت لهم الولاية بنص، وهناك أولياء يحسبهم الناس أنهم من الأتقياء، أنهم من المقربين إلى الله عز وجل. فالأولياء الذين ثبتت لهم كذلك كالعشرة المبشرون بالجنة، يعني النبي صلى الله عليه وسلم بشره بالجنة، يبقى أكيد يكون ولي من أولياء الله عز وجل. مثل سيدنا بلال بن رباح لما قال له النبي صلى الله عليه وسلم إني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة، فهو مبشر بالجنة. فكل من ثبتت له البشرى فخلاص ده موضوعه انتهى. أما غير ذلك فنحن نحسبه من الأولياء، ونحن نحسبه من الصالحين ومن المتقين، ولا نزكي أحدا على الله عز وجل.